السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا أنا شغلتها بالفيرتشوال بوكس بالريموت ديسكتوب لأنه حتى يكون الشرح واضح، يعني كأنما أنا دا أشتغل الآن على سنتوس. أوكي، هذا ممكن فينا نعمله بهذا الشكل. أوكي، يبقى علينا فقط أنه إحنا نسحب وننزل فقط زين. إجراء عملية التنصيب سهلة جدا. الفيدورا إحنا في عندنا سكشن خاص إحنا محددينها للفيدورا. طبعا نشوف هنا تصور التنصيب حياخذ وقت. هو طبعا هي سهلة طريقة التنصيب مالته، يعني انت بس مجرد حتشتغل في شاشة الفيدورا نكست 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 ذاتس ات. بس ما اريد احد انه يقول انه انت ما كملت عملية التنصيب، فهذا يعتمد على البروسيس اللي ايضا احنا انطينا له اياه. اوكي، ظهر عندنا مجرد انه نكتب install to hard drive. طبعا آلية الكونفيجريشن اللي احنا عملناها هذا طبعا حياخذ وقت لحد ما يظهر كلمة الانستاليشن. آلية لاحظ هنا مراحل، تلاحظ السي بي يو رانينج وهذا الاشياء حيطلع لك اياه كجرافيك. هنا أنا بيظهر لي طبعا من الانترنت عرف اوه ماي جاد. اوكي، صارت بحجم الشاشة. اوكي، هنا نختار وين English continue. ما راح احدد اي شيء، خليه هو اوتوماتيكيا ياخذ كل الكونكشن اللي بده. وهنا اوتوماتيك بارتيشن. اوكي، خليها اوتوماتيك، ما اريد احدد اي شيء. طبعا 8 جيجا اكيد قليل، بس احنا نريد فقط يعني انه نعمل توضيح للفيرتشواليزيشن الكي في ام. اوكي، begin installation. طبعا في شيء اخر انا احب انبه لكم، بس خلونا نخلي الباسورد ايضا. الباسورد حيكون فشي sample send هذا مو سنتوس، على فيدورا وفي الاسفل فيدورا. حنضغط دان. مرة أخرى دان، طبعا مرتين لازم تضغط دان حتى يقبلها. هنا اليوزر ممكن أنت تعملها أو تدخل بصفحتك كالروت، بس حنعمل فيدورا ديل. حيكون اليوزر نيم اف ديل، خليه يكون محمد. make user administrator محمد. الباسورد طبعا اكيد انت حتختار باسورد قوي جدا اذا حبيت تعملها لايف، ما معقوله تكتب محمد. مرتين تضغط كليك حتى يقبلها. بس هون الفيرت متى يظهر على مود احنا بدنا نستخدم خلينا نعملها this one shut down virtual machine no لحظة، هذا اصلا دا يستخدمها سوري للأسفل. لاحظ في شيء مهم هنا الكرييت اللي احنا عملناها. اول شيء خلونا نتأكد من الوقت. انا طبعا دا اتكلم على حساب الوقت 4 minutes. ممتاز. في شيء مهم هنا انا حاب اوضحها. خلال عملية الكرييشن لما احنا عملنا هنا create new، خلال عملية الكرييشن كلها
احب انبهك انه السيتنجز هذا اللي انت تختارها ترى هي حتنخزن في XML configuration. هذا ال XML configuration حيكون مسارها في للأسفل. ما مشغلين تيرمينال؟ جيد، شغل تيرمينال. مسارها حيكون، لاحظ، خلينا ندخل كروت سنتوس. المسار حيكون في cd etc lib vert d q emo. اوكي ما في هذا الباث كيف. lib vert d emu. كيف غير موجودة؟ هي في ال etc. متأكد cd. لحظة، خلينا نعمل etc libvirt d. لا عاد في عندنا مشكلة. طب وين عملها؟ اوكي، ممكن تكون في الروت. خلونا نشوف الفايل مانجر. لو ذهبنا للروت ما اتصور في الليب فيرت، بس اكثر شيء هنا اتصور موجود حتكون. نعمل ليب فيرت. هذا موجود ليب فيرت. اوكي، ليب فيرت دي كيو ام هنا موجود. اوكي، خلونا ندخل على الليب فيرت ليست دي ليس. اذا ليست في الليب فيرت دي، وانما هي الليب فيرت فقط. هنا حنعمل cd ل qm. ندخل في داخل qm. اوكي، خلونا نعمل less. لاحظ هذا اللي كنت اتكلم عليه، فيدورا دوت XML. فيدورا دوت XML هو يحتوي على كل السيتنجز اللي انت قمت بعملها. كيف اتاكد من هذا الشيء؟ لو اجيت هنا كتبت كات، انت تعرف انه الكات يعرض لك كل الاشياء اللي في داخلها. فيدورا دوت XML انتر. لاحظ كل هذا المعلومات، السيتنجز، الانبوت، الكيبورد، اشياء كثيره حيتم خزنها وين؟ لاحظ حتى الايميج، لاحظ وين يخزنها؟ في الفار lib vert image فيدورا دوت ايميج. اوكي، فاذا حيخزن كل هذه المعلومات في داخل XML. هذا ال XML حنسميه بالconfiguration file. الconfiguration file هذا كل virtual machine عنده السيتنجز، ومن السهل الوصول الى الconfiguration file. ممكن انه انت تعملها modify، تغيرها. يعني انت يكون عندك حاضر هذا ال XML، فممكن انه انت تقوم بعملية تغيير لهذا ال XML حسب رغبتك انت، تزيد الهارد، تقلل اشياء كثيرة، كارت الصوت، كل هذه الاشياء موجودة في ال configuration file. بس شنو؟ طبعا ممكن تغير ايضا بها الهاردوير تشينج للفيرتشوال ماشين بروبرتيز، بس انت ممكن ايضا تعدلها من مين. يعني هذا في حالة اذا كنت تيرمينال بتشتغل، لكن فيك ايضا تستخدم شيء اخر اللي هو عن طريق هذا. ايضا ممكن انت تحدد مجموعة خصائص، يعني انت ممكن تعملها edit ايضا من نفسها الفيرتشوال. خلونا نشوف هذا وين وصل. لا لسه بعد 58. اوكي، يعني فيك تحددها من هذا الفايل، وفيك انك تحددها من الجي اي بروبرتيز للفيرتشوال ماشين، او تستخدم الفيرش edit وتكتب ال VM name command. هذا حيساعدك على انه تعمل access لل VM setting عن طريق ال libvirt access. زين، هذا الفيرش حناخذ عليها كثير كودات وكيف نستخدم الفيرش، لكن هذا انه اذا حبيت تعرف السيتنجز اللي انت
عملتها لي الكمبيوتر، كذلك في settings موجودة في داخلها تكون by default تم تحديدها بدون ادخالاتك انت. فلو ما عجبتك ممكن تغيرها من هون. عندك this one حياخذ time. اذا بالدرس القادم انا حاعملها لحد ما هذا يكمل. اوكي، حبدأ وياكم مع الدرس القادم. لهنا نقول لكم مع السلامة.